انت ليه يا ابني بتقلل من قيمتك؟ ليه بتبقى السبب ان الناس ما تعملكش 1000 حساب؟ يعني انت بتعمل لكل الناس حساب وبتحطها في مكانها الحقيقي وتيجي عليك انت وما يعملوش ليك قيمه ولا حتى حساب. انت اللي بتعمل في نفسك كده. ليه حاطط نفسك في مكان اقل من قيمتك؟ ليه سامح انك طول النهار بتتنازل والناس اللي حواليك ما بتتنازلش؟ لا، حط لنفسك قيمه وانت بتتعامل مع الناس. ما تسمحش لحد انه يتعدى حدوده معاك، ما تسمحش لحد انه يهزر معاك هزار بايخ ما بتطقوش او ينده عليك بلقب انت ما انتش حابه. ما تسمحش لحد انه ياخد رايه وما يرجعلكش ويبلغك بالراي اللي هم خدوه. لا، انت ليك راي وليك وجهه نظر ولازم العالم كله يسمعك. ما تسمحش لحد انه يجرك كده يمين وشمال وانت واقف زي اللعبه في ايده، ما انتش عارف تقول حاجه ولا ليك حتى دور وحتى وجودك مالكش قيمه. انت اللي بتعمل لنفسك قيمه، وما بتضيع قيمتك بايدك اكنك انت بتقول لهم اسلبوا ارادتي، خدوا الحاجه اللي معايا. لا، من النهارده لازم يبقى ليك قيمه. قيمتك في وسط الناس انهم يعرفوا انك ليك راي، ليك شخصيه، ليك اسلوب في التعامل غير انت بترفضه، ليك الناس القريبه منك اللي مديها مساحه تخش في حياتك، وفي ناس ممنوع منعا باتا تتدخل في حياتك الشخصيه. لازم يبقى ليك مكانه. انت احسن من احسن بني ادم بيقلل من قيمتك. صدقني كل اللي انت محتاجه انك تصدق ان ليك قيمه، لان لو انت بتقنع الناس بحاجه انت ما انتش مصدقها الاقناع صعب. اهم حد محتاج يقتنع ان ليه قيمه هو